ربيع حريمات لاعب الجيش الملكي، بزاف ديال الناس كيعتبروه احسن لاعب في البطولة المغربية حاليا. لاعب كبير وقائد من الدرجة الاولى، لاعب وسط الميدان اللي كيشهد ليه الكل بالكفاءه ديالو. شخصيا عمرني سمعت شي واحد اللي كينتقد حريمات بطريقة سلبية. داكشي علاش حاليا الجمهور المغربي كامل كيطالب به في المنتخب الوطني المغربي. كاين اللي تيقول باللي راه عنده مشاكل شخصية مع الناخب الوطني وليد الركراكي من ايام الفتح الرباطي، وكاين اللي تيقول لا، راه غير مجرد رؤية خاصة للمدرب ومازال ما مقتنعش به 100%. في بودكاست بوخريس تولك مع اللاعب السابق عبد الفتاح بوخريس، حريمات غيتكلم وغيحكي على بداية لقائه مع وليد الركراكي وكيفية التعامل معه من اول مرة في الفتح الرباطي. نبقاو مع هذا الحوار. سهلة من مورا غيمشي في حالته. جا ركراكي غيشد الفرق. 2015. لا، 2014. 2013 2014 اللي دينا فيها coupe du trône مع بركان. جا ديك الساعه، صافي، جلس معنا كل واحد، الا عقلتها فتاح، جلس معنا كل واحد، شنو انت ال poste ديالك، كذا، مسائل هذا. صافي، بقات الامور هي هذيك. لعبنا، مشينا concentration درناها في افران. اخوين، جينا، صافي، بدات ديك الساعة les matchs enchaînés، بطوله كان ديك الساعة كاس العرش فيه aller-retour، لا عقلتي. صافي، ما لعبتش بزاف، ما لعبتش بزاف، وكنت كندخل في les matchs شوية في الاخر هكذا هذه انا. صافي، باش دينا ديك coupe du trône، من موراها في شهر 12 جا عندي قال لي خاصك تمشي prêté، نسلفوك الفرقة باش دير les matchs، ما كتلعبش هذيك. قلت له انا صافي ديك الساعة تقبلتها وما تقبلتهاش. واخا باقي صغير. واخا باقي صغير اخويا فتح، كنت باغي نلعب. انا كنت ماشي داسر، ولكن داسر في عقلي، باغي نلعب، كنشوف راسي قريب وكنشوف راسي في ديك ما بغيتش نتعطل. فهمتي؟ حيت كان عندي طموح كبر من هادشي اللي انا فيه. برافو عليك. والله العظيم اخويا فتح، كنت كنشوف راسي. علاش؟ حيت في الاول كنت تنقول راه صعيب شي شويه، ولكن منين شفتكم الرسم. واش منين شفتكم ومشيت معاكم كنقول راني قريب، يعني راه ماشي، حيت كانت تتبان لي راه شوية بعيده. الدراري والتلفازه وراك عارف كتبان لك اللعيبات، ولكن ملي كتعيش قريب. les détails قرب لك. كتشوف. ما علينا، قال لي غتمشي لاتحاد سلا. اه، اتحاد السلاوي. اتحاد السلاوي. مشيت، كنتي مولف ال rythme ديال الفتح، ال terrain، الغداء، ماكله، transport. المهم كلشي الفتح فيها كلشي كاين، اي حاجة كاينه. اللاعب الا بغى ينجح، ديك الفرقة زعما فيها كلشي. سبب. اه، فيها كلشي. مشيت دوزت 6 شهور، دازت ماشي هي هذيك. رجعت ونرجع في ال préparation، المدرب انا ما فهمتي، ما عنده الشوفه ديالو، ما اقتنعش بيك ولا غنمشي prêté، قال لك prêté. deuxième prêté. اه، انا جايك حتى الثالثة فتح. فين غتمشي؟ Stade Marocain. مشيت دوزت عام مخير مع troisième série. ديك الساعة هوات، راه كنقول لك الهوات. دوزت عام مخير. من ال première série الهوات. اه، الهوات. دوزت عام مخير، كانت فريقه ديك الساعه، كندخلوا كانت مجموعة الفريق. سال العام، خاصك ضروري ترجع للفرقه، غنرجعوا مالك prêté عاوتاني. با با با. فين؟ Stade Marocain. دوزنا واحد العام، اش نقول لك، في Stade Marocain كان تا المدرب كان تيجي، الركراكي كان تيجي كيتفرج فينا. حيت كانوا الدراري، كانوا ديك الساعة ال prêté ات بزاف. كنت في Stade Marocain، كانوا الدراري في توارقه بزاف، كان خاصو يجي كيشوفوا. دوزنا عام مخير. واحد النهار احتفلنا بالطلوع وما عطرات شي حاجة في الوراق ولا ما عقلت شنو، صافي، وقال لك ولكن راه كنا فرقه اخويا فتاح، كنا اللي كنشدوها كنبقاو طق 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 طق، ماشي داكشي الهوات اللي كتعرف. ما تشوفش ربيع، نقاطعك، ما تشوفش هاد ال pas اللي يمكن ماشي باختيار ديالك، اختيار ديال l'équipe. كانت شوفها مزيانه انه ربيع خاصو يلعب les matchs. كانت شوفها مزيانه، ولكن اش غنقول لك اخويا فتاح، انا بالنسبة ليا زعما كنهضر على راسي وما نكذبش عليك، كنهضر معاك بالصراحه، كنت كنشوف باللي نقدر نكون تما. مع l'équipe A ديال الفتح. اه، باش نكون معاك صريح، باش نعطيك داكشي اللي عندي، باش ما نكذبش عليك، يعني جاي لهنا اخويا فتاح باش نقول لك اش كاين، وبزاف الناس حتى هما خاصهم يعرفوا. كنت كنشوف راسي نقدر نكون، حيت اخويا فتاح ما يمكنش جيتي لفار 26 عام وتفرقعتي التفرقيعه، يعني كانت شي حاجة مخبيه فتاح، ما يمكنش عاد زعما يعني شحال من واحد تيقول لك او هذا يلاه. آه، فين كان؟ فين كان؟ شحال من واحد تيقول لك فين كان؟ ها هو فين كان اخويا فتاح. نسولك هذا السؤال، يمكن حتى التواصل ديالك مع المدرب ما عاوناتكش انه يثيق فيك؟ كنتي حشومي، ديما حاني راسك في الارض، تتغضب، يمكن هاد الحوايج يمكن ما عاونوك. تقدر تكون اخويا فتاح، تقدر تكون. حنا جايك من مورا ال prêté، جيت دوزت عام مخير، جاو فراقي بغاوني، كيقول لهم راه كيسولوا، راك عارف الهوات، الناس كتسنى كتشوف هذا ديال الفتح، هذا ديال الفتح. الفتح ديك الساعة جيت غندخل اخويا فتاح، لاعبين شنو كنت كنلعب ديك الساعه؟ شنو لعبت؟ غنقول لك تقدر تضحك فتاح، arrière droit. اوف اوف. كان ديك الساعة كنا كنلعبوا ب 3 4 3، كان الركراكي لعبتي في الباندا. كنت كنلعب في الباندا، كنلعب touche فتح مزيان مان. كنت عاونك. لا والله الا هادشي، والله الا عاونا فتح، والله الا عاون. انا نجيك من بعد نقول لك علاش عاون. واحد الماتش راك عارف بعدا في ال contrat ديال الدري ديال l'espoir، راك عارف اي فرقه دري كيكون محقور، هذه عادي. هادشي ولا حيت شحال من واحد كيجي عندي دابا في les FAR comme capitaine d'équipe كيهضر معاك، كتنقول ليه شوف هادشي راه عادي، ما خاصكش تهضر دابا، وقيته ديال انك تخدم، من بعد غيجيو الفلوس، غيجيو يعني غتخدم دابا، غتخدم على الكبر، فهمتيني. كانت contrat عادية ديك الساعة، باقي ما مزوجش، كنعرف بنت الناس باقي ما مزوجش، وانا كنت باغي نتزوج، حيت وليت كنشوف الا بغيتي تكون ناجح خاصك تتزوج. انا كنشوفها، كاين اللي كيشوفها بالعكس، تيقول لك راه تبرزيط، ما اللهم لك الحمد، نهار تزوجنا وحنا غادي نزيد. الحمد لله. انا كنشوف اخويا فتاح باللي الحياة كتزوج كدير الوليدات، ولكن à condition خاصك تكون راه نهار بغيتي انت تتزوج راه صافي، راه صافي حبس، حباسه فتاح، طلع frein à main صافي جواز، صافي. دخلت واحد الماتش كنعقل ديال الرجاء la coupe، لاعبين مع الرجاء. كنت ديك الساعة جالس banc de touche، كان خصنا ماركينا، الرجاء ماركات، كان ديك الساعة aller-retour، درنا في l'aller 0-0، ال retour ماركو، كنا رابحين بواحد، ضربوا علينا التعادل، ولاو خاصك deux buts، هما يضربوا علينا الثاني. ما عرفتش شكون اللي كانت تبليسه، ما عقلتش بالضبط. دار المدرب ما لقى حتى حد، قال لي واخا تلعب لي arrière droit باش نجاوبها في التاع، قلت ليه لعب اللي بغيتي. برافو. اقسم بالله في مولاي الحسن، قلت ليه لعب اللي بغيتي. دخلت arrière droit، شي دقيقة 75 كنا ضيعنا بينالتي، ضيعوا ضربوا لي رجال بينالتي، حبسوا لي انس زنيتي. اللقطة الاولى درت واحد عامر فخاويه، شديت الكره عامر فخاويه، كان ديك الساعة جبيرة، جبت coup franc قريبه، راك عارف انس تيخبط الكره كيدير relance بالزربه، كنقني انا كنحيد بالراس زعما، كان فهمت، حيدت وكذا. ديك الساعة حنا صافي تقصينا، خصك ثلاثة ولا ما نعرفتش، ما تماركيش، وهما سادين الراجا، دايرين خمسة اللور، سدوا صافي هبطوا ال rideau. من موراها جات واحد الكره، شديت واحد الكره بالعضه قدام ال carré، درت لها العضه ها طق، درت بحال غنضرب، ما عرفتش شكون اللي درت، لا بيضة داز، ما عرفتش شكون هذاك، بينالتي. صافي تما جا هشام العروي مسكين غيضربو، جبدا انس، جوج ديال البينالتيات، سالا الماتش خسرنا. ولكن انا راني فرحان على ال rendement personnel ديالي. تشوف من بعد انت. انا سالا الماتش تقصينا، والفتح ماشي بحال les FAR، les FAR pression اخرى، الفتح واخا خسرتي فرقه راك عارف الناس ديالها tranquille وكذا تشوفوا من بعد. ساليت غيعيطوا لي الفتح مورا الماتش، الو طلعت جدد، مرحبا، غنطلع نجدد مع جددت، درت ال contrat ديالي مسائل، غنتزوج. برافو. قلت صافي هذه هي الوقيته، سينيت contrat بالنسبة لي ديك الساعة راه مزيانه، صافي تزوجت غنمشي علاش؟ حيت ماشي خاصك انت اخويا فتح وتزوج، مسؤوليه. خاصني انا ديك بنت الناس ما غنكرفسهاش، وانا ما غنتكرفسش، حيت انا راه كنت انا راه عايش انا، ومني غتزاد المرة خاصك هذا وانا عندي واحد القناعة ديالي متزوج بلدي، خاصني المراة تجلس ليا في الدار. صح. يعني خاصك الا كنت غنجلس بنت الناس ما خاصنيش تعدى عليها. صح. خاصني نكون حتى انا قاد توفر ليها، حيت راه والديها معيشينها مزيان، ملي كتجي عندك تيعطوك واحد المسؤولية، خاصني حتى انا ملي نجلس وكنت خدامه نجلس، خاصني حتى انا خاصني نكون شكون كاين. هو لازم. دورت درت العملية الحسابيه، قلت اللهم يسر، مشيت عند الوالدة، اي حاجة خاصني نتشاور مع الوالدة، قلت لها، قالت لي ولدي مزيان الله يسخر، يسر فيها الله. بقينا في ذاك العام مرة arrière droit، مرة ailier، مرة هذا، مرة ما كتلعبش، ولكن ما لعبتش بزاف ديال les matchs. سالينا ذاك العام، سالينا بال coupe d'Arabe، كنا مشينا للسعوديه، جينا العام اللي مورا خويا فتح غنلعب فيه ثلث ساعه، غنلعب ثلث ساعة contre بن رشيد في الرباط. مع وليد. مع وليد ثلث ساعه، هادشي كنعاود لك وليد. ثلث ساعة في العام كامل. هو ما مشيتي prêté ما والو. والو بقيت. هو وليد كيقول لهم انا اللاعب الوحيد اللي ظلمته هو حريمات، ما عرفتش علاش. فتح كتعرفني والله العالي الاله خويا فتح، ما عمرني هزيت الراس، كدريني غير هي انا فيا حاجة تقدر تكون هذا défaut كما قلتيها باش نرجع لك، كتبين ديك انك غضبان وما بحال دابا مثلا تسلم مزير. لا ماشي ديك السلام، انا هكا خاصني، انا جاي خدام، ما جيش باش نتصاحب ولا جاي باش مع، وكانوا ديك الساعة راك عارف les leaders d'équipe خاصك تقرب منهم، خاصك تهضر مع، انا كنت هكا، كنت بحال زعما بحال كنقول واش شكون هو هذاك زعما، راه كيما هو انا ماشي زعما في عقلي راه ماشي مزير. زعما حتى ملي كنقول دابا راه ماشي زعما انا كنقول بلي راه انا لا راه خايب، حيت كنت خايب راه ضمير خاينبك، لا انا جاي خدام، ما جيتش باش نضحك ولا باش نتصاحب مع هذا ولا باش ندير، ولكن هذاك راه défaut. بالعكس خاصك تجي وتصاحب مع الدراري وتضحك وتخرج، ماشي تتنافق، mais تتكون لا ماشي نفاق. Voilà، حيت راه فرق، حيت فرق. دابا مثلا الاغلبيه، اسمح لي قاطعتك، خليتك في milieu terrain العاب من قبل. ماشي مشكل. قلت لك هو اغلبية انا كانت واقع ليا، حيت الا ضحكت مع المدرب كنت نقول راه تيقول هذا تيتقرب لي باش يلعب، ولكن انا عارف les qualités ديالي، انا نلعب برجلي. Donc يمكن هذه القناعة اللي تتكون عندك ولا تتكون عندي وتتكون عند اخر تيوقعوا مشاكل. تيقول هذا اللاعب مزير ما غاديش يت intégra مع ال groupe، غادي يدير لي مشكل واحد النهار. Donc يمكن خاص يكون مجهود شخصي، فهمتيني؟ يكون هادشي مثلا عرفوا اساسا تندوزو بزاف المشاكل. بصح اخويا فتاح. انا المهم باش نختصر هذه القضية اللي بغيت نعرف اكثر اخويا ربيع، هي نتايا مشيتي من الفتح، واش ما باغيكش المدرب ولا انت اللي خديتي اختيار انك تحيد منه؟ بجوج. انا في ذاك العام كنت نقول صافي هذا هو الوقت، وما يمكنش. انا كتشوف براسك بلي راك كويري، وفي نفس الوقت حتى الفرقة ما خدامش، لانك تبقى انت جالس وعندك contrat وتبقى تما، يعني ما خداماش، يعني في les deux côtés ما خداماش. يعني جات واحد الوقيته، وقبل في الاخر جيت عند المدرب وجلست معاه، قلت له انا راه كنحس براسي بلي راني قادر نلعب، واش زعما ما فهمتش علاش ما لعبش. كلشي كان ال groupe كامل دار، كلشي لعب. انت انا نعطيك هذه كاع اللي كثر، كاينين des éléments اللي جاو من les espoirs وطلعوا لعبوا، وانا كنت ديك الساعة يا اما tribune يا اما banc de touche. عرفتي فتح ملي كيسالي الماتش كي كنجي للدار مهلوك فتح، والله حتى كنبكي البكا، لا اله الا الله، اقسم بالله. كتحس المهم كل مدرب عنده الشوفه ديالو، كل راه دابا انت اخويا فتح نقدروا انا كنختلفوا في شي لعابه، نقول لك هذا مزيان تقول لا انت راه ما مزيانش، فهمتي؟ ولكن انا مع راسي حيت كنت بغيت ندير بزاف د الحوايج. يمكن كنتي بغيت هادشي اللي وصلتي ليه مع les FAR كنتي بغيتي توصلوا مع الفتح؟ Bien sûr. علاش؟ حيت الفضل ديال الفتح انا طراو لي مشاكل مع ناس الله يسامح لهم في الفتح، des dirigeants. المهم باش ما نحصروش ناس طري معاهم مشاكل، وكاينين الناس تما الله يعمرها دار، ولكن الفضل ديال الفرقة ديال الفتح كبير عليا. درنا معاهم اللي قسم الله، تعلمنا معاهم الكره، كانوا مهلين فينا كلعابه يعني من الصغر. كنا كنجيو كنرمصوا لكم فتح كدي ساندويتش 20 درهم. برافو. واش فهمت اش بنقول لك؟ يعني فرقه، يعني الفرقة الفضل ديالها انا كبير عليا، تعلمنا معاها الكره، كبرنا معاها بزاف. ولكن كاينين شي ناس اخويا فتح تما حاجة عالية. شوف نقول لك شي حاجة راه قاطعين هذيك ما عرفتش كي كيقولوها ديال الرحمة. والو هاد الحوايج اخويا ربيع. انا تنشوف ال club ولا اي قطاع راه ديما بحال العائلة، ضروري تتلقى واحد اللي هو مزيان، واحد اللي هو الخصال ديالو خايبة. يمكن واحد ما باغيكش على ود المشية ديالك، يمكن واحد ما باغيكش على ود واحد النهار ما قلتيش ليه السلام، انت كنتي صافي تياخذ موقف. هادو تيبقاو مبادئ ديال كل شخص، كاين اللي تيكبر بك، كاين اللي تيعذر. Donc انت essentiel عندك هو دوزتي تجارب، شي تيق بيا، كل ما دوزتيش هادوك التبرزيط وكما تنقولوا خديتي ال vaccin، رابع في اول ماتش مع les FAR غادي يمشي بحاله، ما يقدرش على la pression، ما يقدرش على الضغط. Donc سبحان الله العظيم ربي تيدير اسباب باش الواحد تيوصل لشي حوايج اللي هو فيهم دابا. اللهم لك الحمد اخويا. حتى هذيك شي حتى الخرجه اللي خرج القنيطره والله الا نفعتني اخويا فتح، نفعتني بزاف. فاش خرجت المدرب ديال المهم فاش جلست انا معاه قلت ليه راه خاصني نلعب، قال لي شوف اولدي تسنى، هضر معايا مزيان. ومدرب كان كيضحك معانا وداك الشيء، راه ما عمر شي مشكل، انت راك عارف والين الضحك وداك الشيء وكذا. غير هو ديك الوقيته فاش جلست معاه قال لي تسنى la chance ديالك راه غتجيك، من تجيك العام قريب يسالي. وكان ديك الساعة الفتح ما كانوش النتائج، كنا لاعبين على الطيوح صافي. من مورا خويا فتح ملي ما لعبتش حتى العام، هما قالوا لي غتمشي وانا اصلا بغيت نمشي. راه جبت الفرق اخويا فتح، كنت غنمشي لل première division وهما بغاو يصيفطوني البلاصة فين بغاو. كيفاش كيبان لكم مستوى ربيع حريمات كلاعب في البطولة المغربية؟ واش في نظركم كيستاهل يلعب في المنتخب الوطني المغربي ولا لا؟ وشنو اللي مخلي لحد الان وليد الركراكي ما يستدعيش ولا مرة واحدة للمنتخب بالرغم من التالق ديالو الكبير مع الجيش الملكي وحتى مع المنتخب الوطني المحلي واللي فاز مع بكاس افريقيا المحليين؟ خليونا ارائكم على ربيع حريمات في التعليقات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.